مؤسس سلسلة الفراعنة السود، بنى إمبراطورية عظيمة وحدت مصر والسودان، حكمت 75 عاما، واشتهر بقولته المأثورة: سوف أجعل مصر تتذوق طعم أصابعي. الفرعون النوبي بعانخي، أول الملوك النوبيين الذين حكموا مصر، والذين بسطوا سيطرتهم على المحروسة ل75 عاما، وتعتبر سلالتهم الأسرة ال25 في تسلسل الأسر الحاكمة للبلاد. في ذلك الوقت أسس الفراعنة السود إمبراطورية مترامية الأطراف، امتدت حدودها من البحر المتوسط شمالا حتى الخرطوم الحالية جنوبا، في وقت كان فيه الفراعنة مهيمنين على الحكم. لكن هذا الشعب من الجنوب، تحديدا من منطقة النوبة، تمرد لكسر شوكة الفرعون المصري، وبالفعل نجحوا في إخضاعه تحت حكم جديد لإمبراطورية عرفت باسم مملكة كوش الفراعنة السود، التي تعاقب على حكمها 5 فراعنة، هم بعانخي وشباكا وشبتكو وطهارقة وتنوت أمالي. وضمت حضارتها 3 عواصم كانت كل واحدة منها امتدادا للأخرى، وهي كرمة ونبتة ومروي. وبطل حكايتنا اليوم من نبتة، العاصمة التي سطع نجمها آنذاك حين أصبحت كوش مملكة مستقلة عن حكم المصريين، حيث كانت العاصمة نبتة حينها أكبر مصدر للذهب بالنسبة لمصر، وأكثر المدن ازدهارا اقتصاديا، حتى بات يطلق على الذهب ذهب كوش. وشهدت تلك الفترة نزاعات كثيرة بين المصريين والكوشيين، حتى تمكن الكوشيون من الانتصار وإنهاء حكم الأسرة المصرية 24، وكل ذلك يعود به الفضل إلى الملك النوبي بيا بعانخي، الذي يعتبر المؤسس الأول للأسرة 25. الفرعون النوبي الذي حكم مصر والسودان هو أول ملوك مملكة كوش في نبتة. أبوه الفرعون النوبي كاشتا، أما أمه فكانت تسمى باباتما. رشحه الكهنة للحكم ووافق الكوشيون على تنصيبه، وفي العام 20 لحكمه قرر غزو مصر التي كانت تعيش آنذاك حالة من الانفلات إثر الخلافات بين أمرائها الذين حاول كل منهم الاستقلال بإمارته، ما أدى إلى تفتت الدولة المصرية، ليقرر الحاكم بعانخي أن مصر جزء من مملكته، وبدأ فعليا بمحاولة بسط سيطرته عليها. وقد وردت كتابات على لسانه في تلك الفترة قال فيها: ستدرك مصر أنني جاد في إصراري على وضع بصمة لا تنسى في تاريخها. بالفعل بدأت قوات الملك بالزحف شمالا نحو طيبة الأقصر حاليا، واتخذها قاعدة له انطلق منها لغزو مصر، واعتبر حملته تلك حملة مقدسة، فأمر جنوده بتطهير أنفسهم بمياه النيل، وأن يلبسوا بعد ذلك ملابس فخمة، ثم ينطلقوا نحو البحيرة المقدسة في معبد الكرنك. وفور إنهائهم لتلك الطقوس انطلق في حملته الكبرى، فتحرك ليقضي على كل جيش يحاول الوقوف في وجهه، ولم يستطع المصريون إيقافه، خاصة أنهم كانوا مشغولين بخلافاتهم الداخلية. فسيطر على طيبة ثم مصر الوسطى، وهكذا حتى خضع كل الأمراء المصريين لجيشه، بمن فيهم تفتخت، وهو من ملوك الأسرة 24 الذي أرسل إليه يطلب عفوه ورحمته به، مما زاد من تشتت الولاة المصريين، فأعلنوا جميعا الطاعة له، ودعوه للصلاة في معابدهم، وعرضوا عليه الهدايا والمجوهرات. وعمد بيا إلى تثبيت حكام الدلتا المصريين كل في إقليمه، ثم قرر الرجوع إلى نبتة، حيث استقبله النوبيون مهللين فرحين، وبقي في عاصمته، إذ فضل حكم مصر عن بعد عن طريق منحه الحكم الذاتي للمصريين، باستثناء طيبة التي أشرف فعليا على حكمها حتى وفاته. مؤرخون كثيرون ربطوا بين هذا الحاكم النوبي العظيم والزي الأسود الذي ما تزال نسوة النوبة ترتديه إلى اليوم، إذ يقال إن النسوة آنذاك قررن ارتداء الأسود وعدم خلعه أبدا، حزنا على ملكهم العظيم، حتى صار الزي القومي لمناطق شمال السودان وجنوب مصر، في دلالة على عظمة هذا الملك الذي أحدث زلزالا في تاريخ الأسر الحاكمة لمصر. ورغم ذلك
تبخل علينا المراجع بذكر بعانخي وبتفاصيل أكثر عن حياته. فما رأيك بهذا الملك؟ وهل تعتقد أنه من القادة الذين ظلمهم التاريخ؟